وفق القناة صافرات الإنذار مرة أخرى. نعم، نستطيع سماع صفارات الإنذار تدوي الآن في تل أبيب، في منطقة تل أبيب الكبرى. وكانت المقاومة أطلقت رشقة صاروخية تقدر ب150 صاروخا باتجاه منطقة تل أبيب الكبرى. صفارات الإنذار إذن تدوي الآن في تل أبيب، مع ارتفاع أعداد القتلى الإسرائيليين إلى 150 و1000 مصاب وفق القناة 12 الإسرائيلية. كتائب القسام أطلقت هذا العدد من الصواريخ كما تقول ردا على قصف إسرائيل لأبراج سكنية في قطاع غزة.